هلا. ايه عمي ابو نمر، حالا فورا ولا يهمك. عمي ابو يلا نايف، تعال عمي ابو نايف معك. هلا خلص ولا يهمك. هلا بعلي الصوت على تعال الاخير وبخلي اللي بقبره تعال يسمع ولا يهمكم. تصبحوا على خير. تعال توتي يلا تعال تعال يلا تعال هام وعاجل تعال وضروري جدا تعال جدا جدا. جميع توتي آل بومالحة التوجه إلى بيت بنايف معذب تعال بومالحة، وجميع آل بقعقور التوجه إلى بيت تعال بنمر توتي سليم بقعقور. تعال يلا شو صاير له؟ شو صاير؟ خير ان شاء الله. شو تعال معقول عمي يكون ارتحم يعني؟ يلا شاطئ حبيب قلبي طولي بالك ولو توتي أنا ما قصدي شو الغالي الحكي. أنا كنت عم هلا شوي هلا بالشعر بالنشمة أنا قصدي هيا ارتحمي بالي يلا يعني ولا تلمسي الشعر من شواربه لعمي. وين بدك تروح وين ها وين شو بدك شو تعال شوف ما أطيبه كوكتيل من أطيب الطيور اللي تربيها عندك بالدار لطيف غير مزعج حنون مطيع ما في عنده تمرد على صاحبه وفي اجتماعي يحب يضل مع صاحبه طول اليوم يعني شو بدخله على القفص يرد يرجع عندي بدخله على القفص يرد يرجع عندي إلا أنا سكر الباب عليه طول ما الباب فاتح لازم يقضيها عندي يعني ما يروح أي مكان ثاني خلاص يقف هيك يصير يحك بريشه وينظف بريشه وهو مبسوط يعني المهم انه جنبي هذا اللي يميز الكوكتيل عن مثلا الباجي الروز الفشار انواع كثيرة من الطيور مثلا تتروض وامورها تمام وما في احلى منها بس الكوكتيل فيه ميزة غير عن هذول كلهم انه ما في اي نوع من التمرد بسيط حنون يحب صاحبه بإخلاص يحب صاحبه بتفاني يعني وين ما يكون صاحبه يحب يكون موجود عنده فاللي ما جرب وربى كوكتيل وروضه ما عرف معنى انه يكون عندك طير مروض غير انا جربت طيور كثير وربيت وجربت الدرة وجربت الباجي والروز والفشر وكله عندي والحمد لله انواع كثيرة وجربتن وتعاملت معهن وروضتن احلى ترويض بس الكوكتيل من تجربتي الشخصية مميز في نوع أو في ميزة معينة مستحيل تجدها بأي نوع من أنواع الطيور بس عيبه إنه شوية جبان يعني شوية جبان أي شغلة جديدة لك تجيب لي إياها لعبة أيا كان لازم تعودوا عليها شوي ممنوع إنك تجبره إجبار وتبدأ تعودوا على الأشياء الكثيرة والأصوات من هو صغير عشان ما يستغربها بس يكبر ولا بس هي هذه الشغلة ولا الحمد لله رب العالمين يعني الطير حنون شوف كيف يطلب الحك الراس هو بيطلب حك الراس شوف لما بطل حك راس يعني ها يلا هات راسك يلا راسك يلا شوف كيف بس اقول له راسك ينزل راسه بده يعني يحك له راسه وسبحان الله ربنا خلق هالطير في كل ميزات الببغاء جاي حجمه وسط مش عصفور يعني تقدرش تقول عنه عصفور لأنه أكبر من عصفور ولا هو بغاء ضخم يعني مناسب للمعظم عشان هيك تلقى إنه الطير هذا أكثر طير مرغوب عند المربيين أكثر طير عليه مثلا حركة عليه طلب هو طير الكوكتيل يعني فاللي ينجح في مشروع مثلا إنتاج للكوكتيل يكون شاطر وينتج بيحصل يعني بيع كويس لأنه مطلوب بكثرة هذا الطائر يعني الطائر الوحيد اللي تضمن انه ما يبور عندك او ما يطول بيعه مباشرة بس تعرضه للبيع ينباع سبحان الله محبوب ليش محبوب لانه في ميزات كثيرة والحجم مناسب مش عصفور يعني اللي يشوفه يقول ببغاء ولا هو ضخم ولا يحتاج قفص ضخم يعني قفص بهذا الحجم مناسب شوية ألعاب ترويضه سهل متى ما روضته فأنت حصلت يعني زي ما يقولوا حيوان أليف بالبيت يعني بيتعامل كأنه طفل في البيت أقسم بالله بيشاركك بكل إشي حتى الأكل لما تحطه على الطاولة بيعرف إنه أجا وقت الأكل بتلاقيه طار لعندك ووقف على الصحن وصار بده ياكل مثله تدخل على الغرفة وتتركه يصير يصيح تفتح الباب يلحقك على الغرفة تدخل وتطلع يعني أنا بطلع باخذه معي ووقفه على كتفي وبطلع أنا وياه
طبعا بكون رابطه، هو لو أنا مش رابطه ما بيهرب، لأنه اعتاد علي برا. بتلاقيه من كتفي طار على راسي، وأنا ماشي بالشارع الناس تستغرب. طار على ايدي، وهو عيد تلاقيه طار وهدى على راسي. الناس تقول سبحان الله، يعني والله يوقفوني بالشارع الناس ويتفرجوا عليه، كيف انه معك في الشارع وطالع معك وما بيحاول يهرب وما بيحاول يصيح وما بيحاول يبعد عنك. اشي جميل، يعني في شعور، في لذة. سبحان الله، اللي ما جرب، يعني بجوز بعض الناس تسمعني وانا اتكلم يقول هذا مجنون، يعني شو طير وشو عصفور وشو ببغاء. ولكن اللي جرب ما بيفهم علي إلا اللي جرب متعة الترويض ومتعة إنه يكون طير صديقك، مش مجرد زينة حاطه. لا، هاي الطيور بدك زينة، روح جيب حسون، روح جيب من الطيور اللي بتغرد، حطه بقفص واستمتع بصوته. لكن بدك تجيب من هاي الأنواع من الطيور، والله حرام إنك بس تجيبه وتحطه بقفص يعني وخلاص. لا، هذه الطيور فيها ميزات كثيرة، وفيها ذكاء، وفيها آه آه يعني حب لصاحبها. يعني أقول لك مثل كيف تربي قط في البيت، بيكون خلاص اعتاد عليك وصار يجي عندك ويدورك ونفس الاشي. أنواع الببغاءات كاملة. وأنا بفضل، أنا عن نفسي، يعني ما واحد يجي يقول أنت قلت إنه طير الببغاء الكوكتيل أفضل من الفشر. لا، كل واحد عنده يعني ذوق معين. أنا بفضل دائما الكوكتيل، واللي من جنس الكوكتيل مثل الكوكاتو وبأنواعه يعني. وبفضل ويعني والطير المفضل الثاني عندي هو الأمازوني، اللي راسه أصفر طبعا، لأنه أنواع كثير. الأمازوني راح أنزل لكم فيديو عنه شارح عنه. طبعا أنا جربت الدرة طير برضو رائع، بس في شو اسمه عيب واحد الدرة، اللي هو عنيد. يعني طائر الدرة إذا جبته كبير وبدأت معه ترويض، مش أي إنسان يقدر يروض طير الذرة. ترى الدرة عنيد جدا، يعني باقي الطيور حتى لو تجيبها كبيرة، يعني لو تجيب كوكتيل كبير تروضه، أنا روضته بتروض، إذا جوعته شوي بنجبر يجي ياكل منك بسبب الجوع. الدرة لو إنه يموت من الجوع ما أجا عندك، ما ينجبر. الدرة بده خبرة وبده احترافية في ترويضه، مو سهل ترويضه. وحتى المروض من الدرة يعني شوي في تدريب الألعاب مثلا ما بيستجيب كثير معك. مو انه غبي، لا بالعكس، ذكي جدا الدرة ومتكلم، بس هو خلص في شخصيته استقلالية شوي، وما بيحب يستجيب للأوامر كثير، يعني لأنه عنده عناد الدرة. الأمازوني برضو عنيد شوي على فكرة. الأمازوني عنيد، وفي نفس تمرد. يعني الأمازوني تجيبه صغير فرخ وتغره، أول ما يشب ويصير بده يطير يصير يتحاشاك يبعد عنك، مع انك انت غار وغر يعني. فسبحان الله، في بعض الطيور فيها نوع من التمرد، فيها نوع من العنادة، تختلف شخصيات الطيور والبغاوات كلها. ولكن انا احن طير شفته اللي من فصيلة الكوكاتو والكوكتيل وهن هذول الفصيلة. سبحان الله، الله خلق فيهن ميزة من الحنية ومن التعلق في الشخص مو طبيعية في المروض. يعني سبحان الله، أيوه هذا يعني متعلق فيا بشكل لا يوصف. مع انه عندي طيور ثانية مروضة ومتعلقة فيا وباجي ومتعلق فيا، بس مش مثل هذه. يعني انا جربت ولا واحد مثل هذا. ويكفيك انه غير مزعج على الاطلاق. يعني البادجي شوف مصغر حجمه، ولكن مزعج جدا حتى المروض منه. تلاقيه الصبح وبالليل يصيح ويطلع اصوات، واصواته مو حلوة. يعني البادجي صوته هو يصيح، والروز مش ممتعة، يعني مش نغم ولا طرب يعني انك تسمع له، يعني مزعج شوي وصوات حادة. هذا لا، يعني حتى اللي مش مدرب على الاغاني ولا على النغمات، مجرد صوته الطبيعي الذكر من الكوكتيل جميل جدا. تغريد يعني بتحسه بغرد، بيطلع موسيقى، يعني سبحان الله جميلات جدا. وبيتعلم الكلام، صح بالكلام مش واضح الكلمات كثير، ولكنه بيتعلمهن. أصلا هذولا مش للكلام بنجابن، بنجاب للطافة للتربية كحيوان أليف بالبيت، ويتعلم من الموسيقى النغمات بتقنها باحترافية. هاي اللي يميز الكوكتيل. أنا جدا معجب بطائر الكوكتيل، يعني لا حد يلومني، أنا من أكثر الطيور التي أعشقها الكوكتيل، رغم احترامي للمربيين ولكل إنسان له ذوق ويفضل. أنا كل شيء من الكوكتيل وفصيلة الكوكتيل مثل الكوكاتو وغيرها بأنواعها أنا بفضله رقم واحد بالنسبة لي. هسا في ناس بيقول لك لا الأمازوني لأنه متكلم أكثر مثلا، في ناس بتقول لك لا
أنواع كثيرة يعني، في ناس بتفضل الدرة، في ناس بتفضل المكاو، كل واحد وذوقه يعني، كل واحد بيلتمس حاجته في طير معين، بيبحث عن هدف معين في الطير. أنا بالنسبة إلي الهدف اللي بحب أصله من الطير مش كثير الكلام، يعني دربت طيور ثانية على الكلام تتكلم، يعني بحسش إنه موضوع الكلام مميز كثير بالنسبة إلي. عادي، من الباجي بيتكلم يعني وكلامه واضح على فكرة، الباجي الدرة بيتكلم وكلامه واضح يعني، بيحفظ كلمات كثيرة الدرة. والباجي الصغير ممكن تحفظه سورة قرآن كاملة يعني، بيحفظها إذا كنت شاطر في التعليم. فأنا مش بس هذا هدفي ولا يعني طموحي إنه طير يقلد الأصوات، يعني عادية هذه بحسهاش آه، كثير يعني بتغريني. يعني أنا اللي بفضله طير هادي شوي، يعني مش صوت مزعج طول الوقت، يتعلق فيا كثير مثل كوكتيل، يعني زي هذا أنت شايفه حنون، ما في نفس تمرد مثل الطيور الثانية، إنه بعد سنة سنتين من الترويض تلاقيه صار بدك تعيد معه الترويض من أول وجديد، بدك تلزق جناحه وترد إيش، تعودوا عليك من أول وجديد. هذا لا، هيو بطير ولا ملزق ولا مقصوص، وبقدر يبعد عني وقت ما بده، بالعكس هو بيلاحقني وبدور علي. فأنا بالنسبة لي شخصيا بفضل هذا النوع من الطيور اللي يتعلق في صاحبه ويحب يكون قريب منه ويشاركه بكل شيء، وما في عنده إزعاج. أنا صراحة بتضايق من الصوت العالي، لأنه مزعجات في بعض الطيور صراحة، الصوت العالي بيزعجني. بيت صغير شوي أنا يعني والطيور هاي الصوت عالي زي المكاو تحتاج إلى قفص كبير، وتحتاج لإنسان صبور على الصوت، وتحتاج مثلا تحطه في غرفة بعيدة شوي عن مكان نومك، عن مكان جلستك. أما إذا تحطه بالمكان اللي تقعد فيه طول الوقت وطول الوقت يصيح بتتضايق. هذا ملوش صوت إلا إذا غرد، وصوته جميل ومش دائما طول الوقت يصيح على فكرة. يعني كوكتيل من الطيور الهادية، من أهدى الطيور والببغاءات اللي بتربيها، والشكل مميز. يعني شكل الكوكتيل ما في اثنين يختلفوا عليه، إنه الشكل مميز، والتاج اللي على راسه مميز، وحجمه مناسب لمعظم هواة الطيور. يعني أي إنسان بده يربي، ومناسب للمبتدئ حتى، يعني حتى المبتدئ يعني اللي ما عمره ربى طيور، إذا بيحضر فيديو كيف يروض، كيف يتعامل معه، مو صعب إطلاقا، ما عنده أي نوع من العنادة. هذا الطير ما مش عنيد، مش مثل ما الدرة. واحد عمره ما ربى طير ولا عمره تعامل مع طير يروح يجيب طير درة، يعني ما بنصحه، لأنه حيتعب ويتعب الطير، لأنه الطيور هذيك عنيدة جدا، مثل الدرة، مثل الكاسكو، مثل الأمازوني. إذا ما عندك خبرة لا، ابدأ. خاصة في كثير ناس يحب مثلا شاف فيديو عن الأمازوني، عن الكاسكو كيف تتكلم وكيف يتم ترويضها، حلو جميل، صار نفسه يربي. ما بنصحك تروح تشتري مباشرة طير كاسكو ولا أمازوني ولا مكاو، لا، ابدأ بطير يعني أكبر من عصفور، مثل الكوكتيل، سهل في التعامل، الكونيور وغيرها مثلا من الطيور متوسطة الحجم. هذه بتأهلك إنك بعد ما تتعامل معه فترة يعني، ويصير عندك شوية خبرة، لأنه سهل في التعامل، بتخلي عندك شوية معرفة كيف أنا بتعامل مع الطيور بشكل عام ومع الطيور الكبيرة، يعني يصير أسهل علينا إنك تتعامل مع الطيور. بس يعني هاي هيك يعني معلومة، بقدرش، مش عارف إيش أسمي الفيديو، هل هو طير الكوكتيل ولا نصائح ولا إشي، والله ما عارف، بس هيك يعني أجي عبالي افضفض لكم شوي عن الطيور وعن حبي إلها. يعني لا تلوموني بنزل كثير عن الكوكتيل، لاني انا اعشق الكوكتيل، يعني لو اظل اتكلم عنه طول الوقت ما امل، يعني من اعز الطيور على قلبي. بس واخيرا لا تنسوا الصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين، وربنا يغفر لنا ويغفر لكم ويسامحنا ويسامحكم. السلام عليكم.